بفضل ربنا 30 بيضة، 30 فراخ، 30 بط، 30 رومي، 30 سمان، حمام، عصافير، تزويد ميه اوتوماتيك، ترموستات ديجيتال حرارة، مفتاح إضاءة، شرح كامل للمكنة مفتوحة عشان الرجالة اللي بتقول المكن ما بينفتحش. لا يا باشا، المكن بينفتح. اللمبة دي ما بتناش ايدي على طول، دي في حالة لو انا هشوف حاجة بس بره، غير كده مطفية. ده مفتاح التقليب، حرك التقليب اهو، تايمر اهو، مفتاح اهو كده واقف. كده يا باشا ده على الوش بتاع السمان والعصافير، قلبته كده شغال بط فراخ معاك اهو. هخش بيه كده يشتغل معايا بط وفراخ وكل حاجة. هقلبه كده اهو، كده يشتغل معايا سمان وحمام وعصافير. حوض رطوبة، في ساقية، تزويد ميه اوتوماتيك، هواية الجنب، دي ترموستات تحكم للرطوبة، دي ترموستات تحكم في الرطوبة. هنا العوامة ورا هنا في الظهر، ده الظهر، عوامة تزويد المية تاني اهو، نشغلها كلها اهي. تقليب اهو. احنا كده بنعمل شرح ابتدائي للناس اللي لسه داخله جديد معانا وما عندهمش خبره. الناس اللي فاهمه هي فاهمه.